لذا فإننا في تنسيقية المجتمع المدني نستنكر إقدام السلطات على إغلاق المدخل الرئيسي على الساعة 2 صباحا في سابق خطيرة ودون سابق إعلام في ضرب صافر لمبادئ الشراكة الحقيقية والحوار البناء. كذلك نحمل المديرية الإقليمية للتجهيز وكذا السلطات المحلية مسؤولية كل التطورات السلبية التي قد تنجم عن عدم تنفيذ مطالب الساكنة والوفاء بالوعود مع نسيجها الجمعوي. كذلك نؤكد على أهمية تقديم فضيلة الحوار البناء والشراكة الحقيقية للوصول إلى حلول عادلة ومنصفة ترضي الساكنة وتستجيب لتطلعاتها. نرفع تظلمنا إلى السيد مفتي صاحب الجلالة بالعمل لرفع الحيف والضرر وإيجاد حلول مستعجلة لما عاهدنا فيه من حسن استماع لحاجيات الساكنة وتفاعل إيجابي مع مطالب المجتمع المدني. كشريك دستوري في صياغة مقترحات تخص